واش رمضان مبارك الاصدقاء. العشران دابا غادي نمشي لواحد ال supermarché سميتو يخلف، معروف هنايا في هولندا، كيجيب المواد الغذائية ديال المغرب. دابا انا غندي معايا 50 اورو وغادي نحاول انني ناخذ تقديه ديال الاسبوع، وغنشوفوا شنو غادي ناخذوا ونشوفوا واش هادشي غادي يقدنا ولا لا. ال vlog غادي يكون غير قصير، الهدف ديالو هو نشوفوا partager معكم المعيشة هنايا كيفاش دايرة. بحكم علاش اختاريت 50 اورو، لحقاش شوية الحركة، الحالة ضعيفة خوتي، الحالة ضعيفة، وغادي نديباني ونحاولوا نجيبوا الماكلة ديال السيمانة نجيبوها ب 50 اورو، يعني 500 درهم مغربية، وغنشوفوا شنو غادي ناخذ. يلا let's go العشرة. الدراري تقدينا، دابا غادي نمشيو للدار. ملي غنمشيو للدار غنوريكم شنو تقدينا، وغادي نقولوا لكم ال prix شحال تقامت علينا هاد التقديه، وعطيونا الاراء ديالكم، خصوصا الناس ديال المغرب. بغيناكم تعطيونا الاراء ديالكم وتقولوا لنا واش المعيشة مزيانه، قاصحة، ما بيهاش، المهم ça passe. بغيناكم تعطيونا الاراء ديالكم في les commentaires، وغادي نبارطاجي معكم كلشي ان شاء الله. يلا بقاو معنا الشباب. دابا غادي نبارطاجيو معكم شنو خدينا، مع العلم ان هاد المحل هذا راه شوية رخيص على بزاف المحلات، لانه كيجيو له المغاربة بزاف والعرب بصفة عامة وكذا. هذا خدينا هاد العيش هذا كيعجبني، ما فيش السكر بزاف وكذا، بحكم انا ناقص محيد السكر ونحاول ندير شوية diet وكذا. خديت هاد العيش هذا، خديت جوج. للعلم ان هادشي ما خديتش بزاف، قلت غنديباني، غير ديباني واحد يومين 3 ايام وتعاود تقدم. المهم هذا هو ال bon، من بعد نبارطاجيه معكم. خدينا هاد البلاطو ديال البيض، واخا راه تفرقعات لينا واحد البيضة، هي كتشوفوا فيها الخير، هذا الخير. بلاطو ديال البيض هذا XL. خدينا التمر حياة، عرفناش هاد التمر ديال من بلاد هذا، المهم حياة كيلو هذا. OK خديت هذا فيه اللوبيا وقيله والحمار، ما عرفتش شي. هذا كيلو تا هو. وخدينا البنان تبغج، يا للروعه، يا للروعه، يا الهي. تبغج لنا هادشي. خير هذا خير، الحمد لله، خير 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 هذا. وخدينا هاد الو زينة، الو الوزانيه، الوزانيه، هذه الوزانيه ديال الزيوت. المهم ديبانيو بها صافي، واخا عارفو ماشي original هاد الزيت هذا. واللحم حتى هو تبغج. المهم هذا مركاز، كيعجبني مركاز ما عرفتش علاش، واخا كيقولوا عليه خايب. خديت شوية من بركاز، شوية من هاد اللحم هذا، هذا اللحم غنمي ولا عاد بكري ولا ما عرفت شنو هو. وخديت الدجاجة، يعني حسبوا معايا هاد الشيء هذا. وخديت الدجاجة. المهم l'essentiel هو 41 اورو، هاي 41 اورو. قبيلة كانت كدوي معايا بالهولندية وما فهمتش شنو كانت كتقول بالهولندية، كتقول لي 1 اورو، وانا كنقول لها ماشي مشكل، الا كانت غير اورو خصك ترديها ليا ماشي مشكل، انا عطيتها 40 اورو، يعني شفت انا شي 38. شوية وانا نقول لها اختي هضري معايا بالهولندية، لحقاش راه ما كندويش انا ما كندويش بالهولندية، قلت لها دوي معايا بالعربية، راه ما كندويش بالهولندية. وهي راه وقيلا كتقول عطيني اورو، واحد لقيتها هو يعطي 1 اورو ولا ما فهمتش، انا ما فهمتش ال plan. دابا كتبان لي 41 اورو هنا في ال receipt. هي كانت كتقول لي عطيني اورو، كانت كتقول لي عطيني اورو. OK انا ما كنتش عارف، حقاش كنت كنصحاب انا، حيت شفت في هذيك اللعيبة شي 38، 38، 39، قلت عطيتها 40، هي غترد لي الصرف. علاش كاين اللي غيقول لي علاش ما تعلمتيش الهولندية، عندك عامين وما تعلمتيش الهولندية؟ لانني صراحة ما احتاجيتش الهولندية، يعني اي بلاصة كنت كنمشي لها باش ندوي معاهم، يعني خصوصا الكوار وكذا، كانوا كيدويو معايا ب l'anglais. يعني علاش انا ما تعلمتش الهولندية؟ لسبب. بسيط جدا، هو انني ما احتاجيتهاش صراحه. كلشي هنا كيدوي ب l'anglais، خصوصا هنا في امستردام، يعني كلشي كيدوي ب l'anglais. ما احتاجيتش انني نتعلم الهولندية باش نقدر نتكومونيكا مع الناس. المهم 41 اورو، قولوا 400 درهم مغربيه. الناس المغرب، قلنا في les commentaires واش مزيانه ولا ما مزياناش. قلنا المعيشة كيفاش دايره. انا بارطاجيت معكم كل شيء. هنا راه نص كيلو، هذا راه نص كيلو، الاخرى اللحم تا هو نص كيلو، دجاجه وهذا الشيء هذا. والناس الغربه، ناس اوروبا بصفة عامه، يقولوا لنا واش الثمن د امستردام ولا د هولندا واش مزيان ولا ما مزيانش. يقول لنا واش هاد الثمن اللي حسب لينا واش مزيان ولا ما مزيانش. المهم الدراري، قلنا نبارطاجيو معكم النهار ديال التقديه. راه غدا ان شاء الله رمضان، غدا اليوم الاربعاء، غدا الخميس ان شاء الله. رمضان مبارك لكم اخوتي، وان شاء الله بالهداية ان شاء الله، وبطاعه الله وبالصلاه وبالقيام وبكل شيء داكشي ان شاء الله. الله يوفقنا ويوفقكم اللي فيها الخير، وشكرا بزاف ان شاء الله.